وقت يقرر اسم كبير بعالم السيارات السوبر الخارقة، السيارات اللي عندها أداء رياضي كتير كبير وإلها سمعة كتير كبيرة بهذا المجال، إنه يدخل عالم السيارات الكهربائية. فالافتراض الطبيعي اللي نحن نفكر فيه إنه هاي السيارة اللي حقدم لنا إياها الكهربائية حتكون عندها نفس السمعة ونفس القدرات ونفس القوة والجمالية يلي موجودة بالسيارات الطبيعية. هل هالشي صحيح في حالتنا اليوم؟ بس أنا ما عندي جواب لهذا السؤال حقيقة. خلينا نكتشف هذا الشي مع بعض اليوم، لأنه أنا معي اليوم الفورد موستنج ماك إي، وأنا باسم وهذا إي في بالعربي. بس قبل ما نحكي أكثر عن هاي السيارة الحلوة كتير، بدي منكم اشتراك بالقناة وتحطوا لنا لايك وتفعلوا لنا زر الجرس ليجيكم كل جديد من إي في بالعربي، وتقولوا لنا رأيكم هل الفورد نجحت بتحويل اسم الموستنج من سيارة خارقة رياضية لسيارة كهربائية؟ انتوا الحكم هون. عمليا الفورد موستنج ماك إي هي أول سيارة كهربائية عند الفورد، تم عرضها بال 2019 وتم عرضها للبيع بنهاية 2020 وبلشت تنباع عمليا بالأسواق بال 2021. هالتأخير كله شو سببه ما عندي فكرة، بس يعني أنا بتصور هن وقت حبوا يدخلوا عالم السيارات الكهربائية حبوا يعملوا تقليد لأفضل نموذج لسيارات كهربائية موجودة واللي هي جارتهم شركة تسلا. حبوا يعملوا سيارة فيها مدى كبير، بطارية كبيرة، وفيها أداء حلو. وقت عملوا يمكن هيك الحسابات لقوا إنه هي سيارة حتكون غالية، وإنه كثير من الناس المستهلكين ما رح يكونوا متشجعين يشتروا سيارة سعرها غالي تحت اسم فورد، بس قام ضافوها كلمة السر اللي هي الموستنج مشان تعطيها أكثر بريميوم. فهذا اعتقادي، هذا الكونسبت اللي مشيت فيه الفورد. وبنلاحظ بشكل أساسي وجود 3 طرازات: طراز الدفع الخلفي من هي السيارة، وطراز الدفع الرباعي، وطراز الجي تي. طراز الدفع الخلفي بيجي كمان باثنين باكج، في بطاريتين، في الستاندرد رينج اللي فيها بطارية 70 كيلو وات ساعة ومحرك 198 كيلو وات قدرته، أو اللونج رينج اللي هو بيجي ببطارية أكبر 91 كيلو وات ساعة، بالإضافة لمحرك بيصل قدرته ل 216 كيلو وات. وهي نفس الموديل اللي احنا معنا إياه هلا حاليا. هذا الموديل هو الأنجح لأنه المدى تبع هي السيارة تبع هذا الموديل تحديدا هو الأطول، اللي بيصل ل 610 كيلومتر حسب الدبليو ال تي بي. بس عندنا كمان باقي الطرازات مثل ما حكينا. الدفع الرباعي كمان بيجي فيهم الستاندر، هي بيجي نفس المواصفات هي السيارة، بالبطارية ال 70 والمحرك. أما لونج رينج فبيجي فيها نفس البطارية 91 كيلو وات ساعة، ولكن المحرك بيجي أكبر. أما الجي تي فهديك حكاية تانية وقصة تانية، وأرقامها مذهلة الحقيقة. في عندها عزم جيد جدا بيصل لأكثر من 600 نيوتن، وتسارع بيصل ل 3.7 ثانية لكل 100 كيلو. فهديك السيارة هي رياضية، وبيصل سعرها بسويد لفوق المليون كرون تقريبا. بيبقى أقول إنه الموستنج ماك إي سعرها ببلش بسويد من أكثر من 664 ألف كرون. والبريفات ليزنج اللي بيحب رح اترك له رابط انا كمان بصندوق الوصف، يدخل عليه ويشوف تفاصيل اكثر عن هذا الموضوع، ويتواصل كمان مع الوكاله. حيكونوا سعيدين انه يجاوبوكم عن اي سؤال بدكم اياه عن هذه القصه. الفورد حقيقة عملت جهدها مع الماك إي لتقدر تحط فيها لمسات الخاصة بالفورد موستنج، وهذا الشيء بنلاحظه بشكل واضح من الخطوط العدائية الموجودة على غطاء المحرك، وحتى من تصميم المصابيح الأمامية كمان فيها هي العدائية، أو فينا نحس بالدي ان اي الخاص بالموستنج موجود بهي السيارة. مثل كل السيارات الكهربائية من الأمام ما في جريل، ما في أي فتحات تهوية. وفي عنا هون كمان مثل ما ملاحظين شعار الموستنج، هذا المهر أو البوني اللي موجود من الأمام. في عنا كاميرا اماميه كمان. انا هاي اللمسه ما كثير حبيتها الحقيقه من الامام. هذا الشكل، هذا طبعا هي قطعه بلاستيكيه. شغله ثانيه ملاحظه غير موجوده هي موضوع فينت او فتحات التهويه، سواء لموضوع تبريد البطاريه او حتى لموضوع الايرودايناميك. ما في عنا اي فتحات جانبيه مشان ندخل الهواء فيها وخلي انسيابيه الهواء اكثر. بس عنا هون فتحات بس مسكره مثل ما شايفين، فتحات لتهويه مكابح وتبريد البطاريه، وهي بتفتح بشكل اوتوماتيكي حسب الحاجه لهذا الموضوع.
البروفايل ديزاين للماك اي حقيقة بيعطينا ايحاء مباشرة انه هي سيارة كوبيه رياضية، وخصوصا من هذا الشيب لاين تبع السقف كيف نازل هيك لاخر السيارة. ولكن هون في تريك او خدعة عملتها فورد، لانه حقيقة السقف هو مو نازل كله، وانما هون في عنا تباين لوني. شايفين هي القطعة السوداء هون، هي بتخلي السقف مستواه عالي وبتعطينا مساحة اكثر للرأس للجلوس بالمقعد الخلفي. ولكن هذا التباين اللوني عاطينا هي الخدعة البصرية انه السيارة شكلها جميلة جدا. بس كمان بالبروفايل ديزاين في كتير تفاصيل هيك جميلة ولازم نحكي عنها. أول شيء بنحكي عن الإطارات. حقيقة الإطار بكل الطرازات اللي فيها دفع خلفي بتجي 18 إنش الإطار المعدني، بالطرازات اللي فيها دفع رباعي بتجي 19 إنش، وبطراز الجي تي بيجي 20 إنش. مكان الشحن موجود من هون من جنب السائق. طالما فتحناه خلينا نحكي هيك بسرعه. طبعا الشاحن موجود معنا الاي سي التيار المتناوب هو 11 كيلو واط، والدي سي التيار المستمر هو بيجي 150 كيلو واط قدرته. وهذا الشيء بيسمح لنا نشحن السياره تقريبا من 10% ل 80% ب 38 دقيقه، وهذا الشيء جميل. المرايا عناهم قابلين للطوي، بس هيك ملاحظه صغيره انه المرايا فعلا حجمها صغير خصوصا للسائق من جوا، بحس انه بحاجه لمرايا اكبر بشوي. في عندنا كلمة ماك اي هون موجودة كمان طراز السيارة، والشيء جميل كثير بالسيارة انه ما فيها مقابض ابواب، وهذا الشيء اللي يخفف من موضوع الاحتكاك الهواء ويعطيها ايرودايناميك افضل للسيارة. والفورد عطيتنا كذا طريقة لندخل فيها للسيارة. اول شيء عن طريق المفتاح بشكل عادي. طبعا اذا معنا مفتاح فينا بس نقرب ونضغط على هذا الزر هون والسيارة رح تفتح بابها، وعن طريق مقبض صغير هون فينا نفتح الباب. بس في طريقتين ثانيات كمان فينا نستخدمهم، هو عن طريق الموبايل تبعنا. الموبايل تبعنا فيه يصير مفتاح وندخل معلومات السيارة على الابلكيشن الخاص بالفورد، وبصير معنا الموبايل هو مفتاح فينا نستعيد فيه عن حمل المفتاح. وفي طريقة ثالثة هي طبعا هدول الارقام الموجودين هون، فينا نحن ندخل الرقم التعريفي للسيارة وفي تفتح السيارة اذا نسينا المفتاح. في شغلة بدي اقولها هون، اذا فتحنا الباب بهالطريقة فمستحيل نقدر نرجع نسكره، ما بيتسكر معنا شو ما عملنا، فلازم نفتح الباب شوي ونرجع نسكره. وهذا الشيء بينطبق حتى على الباب الخلفي نفس الشيء تمام. باب الخلف ما عندنا مسكه من هون نقدر نسحبه فيها، وانما بدنا نسحبه بهالطريقه. هون عندنا في عندنا سفنج موجود فنقدر نحن نحط ايدنا ونفتح الباب. بس الطريقه جميله كثير حقيقه وعصريه وممتازه. تصميم المؤخرة بالسيارة كمان كتير جميل، ومثل ما حكيت في الدي ان اي خاصة بالموستنج حقيقة موجودة كتير، وهذا الشيء واضح جدا من الإضاءة الخلفية. هذا هو الشكل تبع الفورد موستنج نحن متعودين عليه، بالإضافة لوجود كمان المهر أو البني شعار الفورد موستنج. وغير هيك ما عندنا كتير تفاصيل حقيقة. سبويلر كتير بسيط هون بإضافة لضوء الفرامل الموجود بالأعلى، ومن أسفل حقيقة ما عندنا شيء غير حساسات، بالإضافة للكاميرا موجودة هون بالنص. وطبعا باب الأمتعة الخلفي بيفتح بهالطريقة، وفي عنا إمكانية نفتحه عن طريق المفتاح. طالما فتحنا خلينا نحكي شوي عن سعة التخزين. حقيقة سعة التخزين بهي السيارة مقسمة لثلاث أقسام. أول شيء مكان التخزين هون بسع 402 لتر، مكان فلات وفي هيك تفاصيل جميلة. في عنا كتير خطافات موجودة هون لربط الأمتعة، بالإضافة لمخرج 12 فولت للشحن وإضاءة. وفي عنا مكان كمان أسفل هون الغطاء فينا نحط فيه شغلات الأساسية من الشواحن أو معدات تانية للسيارة. المقاعد عنا قابلين للطوي، وقت بنطوي المقاعد تصل عنا مساحة لأكثر من 1400 لتر. المكان الثالث للتخزين هو حقيقة الفرانك أو مكان تخزين بالأمام بيسع ل 81 لتر. فعمليا إجمالي التخزين بهي السيارة بيصل لحدود 1500 لتر إذا استخدمنا كل الأماكن الموجودة فيها. وهي ما لا أكبر أماكن تخزين موجودة بهي الفئة من السيارات. بس اضغطوا على الرابط أعلاه أو بصندوق الوصف رح تشوفوا حلقة التسلا موديل واي اللي عم يسعى لأماكن تخزين. هديك السيارة هي اللي فيها أماكن تخزين مرعبة. التصميم الداخلي للفورد موستنج ماك اي حقيقة جميل جدا.
مثل ما حكيت انه بشكل عام الفورد كانت اخذه نهج قريب من نهج التسلا بطرح السياره وطرازاتها وبطارياتها والمدى، حتى من الداخل اكيد التصميم الداخلي للسياره اخذ شيء من الافكار الموجوده عند تسلا، ولكن مستفيدين بطريقه جيده جدا من نقاط الضعف الموجوده عند تسلا حقيقه، وضايفين عليها هيك بعض القصص الجميله كتير اللي بتخلي انا برايي الشخصي انه الفورد موستنج اي كانتيريور ديزاين افضل بكتير من التسلا. الماتيريالز بالعموم جيده جدا، سواء من الفابريك او القماش الموجود هون، حتى البلاستيك الموجود على الداشبورد بس بنحسه كواليتي تبعه جيد. عندنا ميتال، عندنا جلد. بالمناسبه هي السياره كمان خاليه 100% من العناصر الحيوانيه مشان موضوع الاستدامه والمحافظه على البيئه، بس بشكل عام مثل ما حكينا الماتيريال جيده، المقود جيد، الابواب الماتيريالز كلها سوفت ناعمه، وين ما بحط ايدي ناعمه، انيقه وفيها لمسه جميله. ناحيه البراكتيكاليتي عندنا الدرج التابلو مساحته مقبوله جيده جدا، عندنا مكان هون كبير حقيقه، فيه وايرلس الموبايل شحن، مكان تخزين، بالاضافه لعندنا مخرج يو اس بي ومخرج يو اس بي سي. بالاضافه للاسفل هون كمان في عندنا مكان للتخزين مع حاملات اكواب كاب هولدرز، بالاضافه لهون مكان كبير للشحن، وفي مخرج 12 فولت تقليدي، والدور بنز حجمهم شوي حسيته صغير. بشكل عام الامور كتير جميله. المقعد كمان مريح جدا، طريقه الجلوس جيده، انا بحس حالي شوي اعلى من الطبيعي، وهذا الشيء طبيعي بسيارات الكهرباء لانه البطاريه الصفيانه موجوده بالاسفل. في شغله كمان هون بدي احكيها، مقبض الابواب الداخلي ما في مقبض تقليدي مثل ما متعودين نحن، وانما هو مثل ما هون شايفين هيك مثل الذراع، نحن بنشده لورا وبيفتح الباب معنا بهي الطريقه. كمان عامله هيك حركه جديده الفورد، عامله جهدها الفورد حقيقه بهي السياره لتعطينا شيء بريميوم اكثر، شيء بيلبق مع هالاسم الكبير اللي هو الموستنج. نرجع بنحكي شوي عن نظام الانفوتيمنت الموجود عند الفورد، هو اسمه سينك اي سيستم. كمان نظام جيد جدا، رحت فيه بكثير تفاصيل، في كل الفانكشنز اللي بحاجتها نحن، سواء من النافيجيشن جيد جدا، بالاضافه لتفاصيل ثانيه مثل تريب اذا حبينا نعمل رحله مثلا من مكان لمكان، فبيعرض لي انا وين جهتي اللي حابب اروحها، وقديش عندي مدى اقدر اوصل بالسياره، وين في محطات شحن فيني اشحن فيها السياره. كمان كل شيء الفيجرز بيعطينا اياها الارقام عن استهلاكي للطاقه بهالسياره، كمان جميل. ما بيعرض لي بس قديش عم تستهلك سياره من الطاقه، وانما بيعرض لي وين عم تروح هي الاستهلاك، مثلا على التكييف ولا على القياده ولا على الاكسسوارز، فكل هالتفاصيل بيعطينا اياها بشكل دقيق كثير. بالاضافه لانه دائما في عنا مقسم الشاشه لنصين، بالنص الفوقاني بتعرض لي الشيء اللي انا بدي اياه هلا حاليا مثلا مثل النافيجيشن، بالاضافه للنص التحتاني تقريبا في دائما الشورت كات لروح لاشياء ثانيه حابب انا مثلا ارجع استعرضها مثل استهلاك البطاريه، فبرجع بيعطيني اياها. في كمان عندنا هون شغله جميله كمان ضايفينها، هي موضوع التحكم بالصوت، بس هذا الزر الموجود هون بيتحكم بالصوت، هيك شكله جميل حقيقه، واذا بدنا نشغل الراديو فلازم نضغط عليه بالنص هون، نرجع نطفيه من هون ونعلي الصوت او نوطي الصوت مثل ما حكينا. الفكرة بحد ذاتها جميلة جدا. وبالأسفل آخر شيء عنا كمان تحكم بالتكييف، المقاعد عناها حتى التحكم فيها تدفئتها أوتو. بالإضافة كمان عنا هون أيقونة مرسومة شكل السيارة، إذا ضغطنا عليها بيعطينا كل المعلومات أو كل السيتنج الخاصة بالسيارة، من الدرايفنج مود للكاميرات للباركينج أسيست، كيف فينا نصف السيارة، بالإضافة للتفاصيل الثانية اللي علاقة بأنظمة الأمان وكل هالأشياء الثانية اللي رح نحكي عنها لاحقا. الشاشة مقاسها 15.5 إنش، تقريبا نفس المقاس الشاشة الموجودة بالتسلا، ولكن شكلها شاقولي، هديك شكلها أفقي. بالإضافة كمان عندنا شاشة تانية للسائق، شاشة بسيطة كتير مقاسها 10.2 إنش، بتعرض لنا كل المعلومات الخاصة بالقيادة، المدى البطارية، قديش عندي شحن، سرعة السيارة، بالإضافة لأنظمة الأمان. فالتفاصيل الأساسية موجودة هون، والحقيقة موقعها جيد جدا. قد ما أنا حركت المقود لفوق ولا لتحت بتضل مجال الرؤية تبعها جيد جدا، وهذا الشيء ممتاز حقيقة. في عنا هون بس شاشة كمان موجودة، هي سوداء ما بشوف منها شيء، ولكن فيها حساسات مشان ترصد السائق في حال هو تعب أو نعس أو شيء، فبتنبهه أو بعدين ممكن تتصرف وتوقف السيارة. بصراحة أنا كتير حبيت المقصورات الداخلية، الانتيريور ديزاين تبع السيارة جميل جدا. نقطة سلبية وحيدة بس حسيتها موجودة عند الفورد، إنه ما عندهم نظام الكيليس، فلازم نطلع نحن ونشغل نعمل الباور ستارت وستوب انجن. في عنا زر هون موجود بالتابلو، غير منافسين عم يتبعوا هذا السيستم بحيث انه نحن ما نستخدم ابدا هذا الزر، وعم نشوفه انا اجمل ومنافس اكثر. خلونا نشوف المساحات الخلفيه ترى قديش هي مناسبه لما لا.
حقيقة في نقطة نسيت لكم اياها وقت كنت عم احكي لكم عن البروفايل ديزاين لهي السيارة، انه المسافة بين قاعات العجلات بهي السيارة بتصل لاكثر من 290 سم، وهذا اكيد رح يعكس مساحات داخلية كثير كبيرة فيها، وهذا الشيء واضح هلا من جلوسي هون، لانه انا مظبط المقعد الامامي على طولي وما زال في عندي مساحة منيحة لرجلي، وعندي مكان اقدر انزل فيه رجلي تحت المقعد وارتاح اكثر، فالجلوس فيها للموستنج ماك اي كثير مريح. مسافة للرأس كمان جيدة جدا مع وجود البانوراميك روف هذا الجميل، عاطيني مساحة. فالجلوس انا الحقيقة من السيارات اللي كثير قليلة اللي بقعد فيها بالخلف ومريح. الماتيريالز الموجودة هون بالخلف كمان ما زالت جيدة جدا سوفت، بالاضافة لكمان وجود السبيكر هذا انا كثير عاجبني، البي ان او سبيكر هذا كثير جميل، شكله عامل لمسة ديكورية كثير جميلة. من ناحية اماكن التخزين، كان التخزين اللي بالباب الدوربنز كثير سيء حقيقة، كثير صغير، هي نقطة سلبية. بس في عنا هون جيب فينا نحط فيها اغراضنا، بالاضافة كمان عنا سنادة للايد مع كب هولدرز موجودين هون. موجود كمان مخرجين التهوية فينت مع مخرج يو اس بي سي للشحن. المقاعد نفسها بتجي 60-40، والمقعد والوضعية الجلوس كتير انا مرتاح فيها، افضل بكتير من وضعيات جلوس قعدت فيها بسيارات كهربائية، خصوصا من ناحية زاوية الركب مثل ما شايفين، ما لها كتير عالية، ما لها كتير مزعجة. للرحلات الطويلة اكيد الموستنج ماك اي رح توفر لك رحلة سعيدة جميلة. حبيتها يا جماعة، أنا صدقوني ما عندي شيء اعترض فيه عليها للسيارة. كل الأمور اللي موجودة فيها من أرقام وتفاصيل حقيقة جيدة جدا، وأنا لا يسعني غير أني أحطها ضمن توب 5 يمكن الاس يو في الموجودة حاليا بالسوق، لأنه سواء المدى، المساحات، البطارية، قوة المحرك، التقنيات والاوبشن الموجوده فيها كمان كلها بتعطيك هذا الانطباع الجميل، تعطيك هذا الاحساس الحلو، تعطيك هي الخبره المميزه بقياده سياره مميزه حقيقه، بالاضافه للاسم المشوق. يعني فينا نقول عنه موستانج بالسويدي، موستنج ما بعرف، بس موستنج اسم حلو موستنج. استعرضنا شوي الارقام الموجوده بهذه السياره بالطراز اللي معنا تحديدا، اللي هو انا باعتقادي هو الانجح طراز، الاكثر مبيعا، لانه في المدى الاطول. فحنلاقي انه فيها محرك عنده قدره جيده اللي هي 216 كيلو واط، وبيعطي قوه حصانيه 294 حصان مع عزم بيصل لحدود 400 متر نيوتن. فعمليا العزم موجود والتسارع موجود، وانماط القياده الموجوده فيها الحقيقه الاسبه شوي، ولكن كمان بتعطيني تجربه قياده كثير جميله. اذا حكيت عن انماط قياده درايفنج مود، حقيقه عندنا شيء اسمه ويسبر، وهو فينا نعتبره الايكو مود اذا بدنا نسوق بطريقه هاديه ورايقه معتبرينها، والاكتيف اللي هو النورمال مود. اما سبورت مود اذا بدي احطه فهو اسمه انتمد درايفنج مود، واذا حبيت فعله حقيقه لحس بفروقات كثير قويه. لحاول وقف انا السياره هلا وانطلق هيك فيها من الصفر لل100، حاول شوف قديش بدها وقت بالضبط، وحفرجيكم التسارع تبعها قديش جميل لهالسياره. اوه واو، منيح، تسارع جميل. شيء ثاني كمان موجود حقيقة اللي يحسسنا بالقيادة الرياضية هو شيء اسمه propulsion sound، واللي هو صوت المحرك. موجود عندنا خيار فينا نحن نفعله كمان هون، وبيعطينا الصوت جميل كمان للمحرك، بيحسسنا انه هي سيارة رياضية. اسمعوا، جميل الصوت حقيقة، جميل. انا حبيت هذا الصوت، يعني هي اللي ترك، يعني يا ريتها موجودة بكل السيارات الكهرباء. الله جودي، لا جميلة ما بدي احكي، جميلة جدا قيادتها. كل طراز بيختلف حقيقة عن الطراز الثاني من ناحية استهلاك الطاقة فيه. طبعا الجي تي الطراز الأعلى هو بيصل لحدود 20 كيلو واط كل 100 كيلو متر، وهذا الشيء طبيعي لأنه أداء رياضي كتير. الطراز اللي معنا 16.7 كيلو واط. إذا ندخل نحن عن طريق الشاشة لنشوف قديش أنا عندي هلا حاليا، فهو بيعطيني ذيس تريب أو هي الرحلة قديش عم يقول لي هو 13 كيلو واط لكل 100 كيلو، ولكن إذا أخذت أنا الأفرج عام للسيارة بشكل عام فكاتب لي هو 17 كيلو واط لكل 100 كيلو.
فاذا صدقوا هدول الارقام فاستهلاك الطاقه بهي السياره كتير جيد. روحي وعين الله ترعاكي. يا جماعه ما عم اشبع من الحركه، انا طول الوقت عم سوقها بعملها نفسها. انا بستمتع حياتها بقيادتها، انا استمتعت جدا جدا. الريجنريت بريكنج اللي بيجدد فيه طاقة البطارية موجود فورد موستنج ماك اي، وهو عن طريق الشاشة فينا نفعله. عندنا خيار واحد اسمه وان بيدل درايف، إذا فعلناه بنحس بشكل مباشر وقت نقيم رجلنا على دواسة التسارع قوي جدا جدا، ومثل مش وقفت السيارة هلا انا معي بأرضها. الشيء اللي انا بس زعجني بالقيادة انه كل ما بقيم رجلي من عند دواسة التسارع بحس حالي ارتديت لقدام، وكل ما برجع بحطها برجع لورا. هيك شايفين، حاسس حالي عم قدم وارجع طول الوقت. فانا بصراحة لغيته، ويمكن بستخدمه اكثر داخل المدن، اريح شوي لانه على الطرق السريعة ومزعج شوي. واو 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 واو. انطلقي يا موستنج. سمعانين؟ عم تغرد. باي ذا واي السرعة القصوى لهي السيارة هي 180، وطراز الجي تي بتصل لل 200 يمكن 210. باكج أنظمة الأمان الموجود بكل السيارات الكهربائية موجود كامل هون، ما في عندي اختلافات كتير كبيرة، هي نفسها الادابتيف كروز كنترول، الستي اللين، كمان نظام 360 درجة كاميرات، الاوتو باركينج كمان بيجي مع كل السيارات مع كل الطرازات، الحساسات من قدام ومن الخلف موجودين كمان، بالإضافة للفرونت بريك اسيست وحتى الرير. فعمليا كل أنظمة الأمان اللي بحاجتها نحن حاليا بوقتنا الحالي موجودة فيها السيارة الحقيقة. الجلوس بالموستنج ماك اي مريح حقيقة، مقاعد مريحة كتير. وضعية الجلوس مثل ما حكيت قبل شوي بتحسها مرتفعة عن الطبيعي يعني، بس مو مزعجة ابدا. الفيزيبيليتي الحقيقة جيدة الى حد ما. في عندنا هدول البيلر بس هيك شوي كبار حجمهم على الجوانب، مزعجين شوي صغيرة يعني، بس يعني اعتقد الواحد بيتعود عليها القصة بتصير طبيعية. المرايا فقط هن اللي حسيتهم شوي صغار، كنت بتمنى يكون حجمهم شوي اكبر، بيكون وضع افضل بعتقد يعني. نظام التعليق بهالسيارة جيد إلى حد ما، يمكن برجع بقول ما له أفضل شيء سقته بالسيارات الاس يو في، ولكن مقبول. برجع بقول كمان سيارات الكهرباء وزنها ثقيل، فلازم يكون فيها نظام تعليق قوي كتير يخفف من هذه الارتدادات. الستيرنج جيد، بس للحظة ما يعني ما حسيته هذا السبورت فيلينج يعني تبع انه انت المقود بصير مثلا قاسي وبيعطيك هذا الاحساس تبع السبورت. لا يعني حسيت انه انه في شويه هيك احيانا فضا بالمقود يعني. من هالنواحي انا ما كتير يعني حبيت الفورد موستنج، بس برجع بقول نظام التعليق فيها يعني كان ممكن يكون افضل بشوي صغيره يعني اريح. بس المقاعد والراحه داخل السياره يمكن بيعوضوا شوي من ارتدادات والانزعاجات تبع النظام التعليق. احساس انه انت عم تسوق فورد موستنج يعني جميل. الشعار البني هذا المهر الموجود قدامك هيك عم تطلع عليه طول الوقت حلو. الغطاء المحرك هذا التموجات اللي فيه هي الاجريسيف، والغطاء حقيقه كبير يعني هيك بيعطيك هذا الاحساس انه انت عم تسوق سياره رياضيه. وخصوصا مع هذا الصوت، الصوت جميل، الصوت جميل يعني انا اجمل من صوت ام كلثوم يا جماعه. شوف ما احلى الصوت. فيها تفاصيل جميلة جدا، فيها تفاصيل ما لا موجودة لا بتسلا ولا بغير تسلا. هي منافس شرس بموضوع السيارات البريميوم، الاس يو في البريميوم، اكيد لازم نحطها باعتبارنا. وانا رح اكون سعيد جدا وغير شرس لكل الناس يلي بيحطوا لنا لايك لهي الفيديو وبيحكوا لي رأيهم بجد بهي السيارة. هل نجحت الفورد بتجسيد شخصية وكاركتر الموستنج بالعريقة جدا بهي السيارة الكهربائية؟ لما لا اكتبوا رأيكم. حاجة مللتوني وحياة الله. اكتبوا شو عم تحسوا بهي السيارة، اكتبوا لي بالتعليقات، انا بحب كثير اتواصل معكم. اليوم كان معنا الفورد موستنج ماك اي، وانا باسم، وهذا اي في بالعربي. على المحبة نلتقي.